9 غارات تلقتها 4 مناطق، نتحدث عن رويس، حارة الحريك وأيضا برج البراجني. صدى الضربات فيها وصل إلى مناطق تبعد عشرات الكيلومترات عنها. الطمأنة الإسرائيلية وليس الضمانات بعدم التعرض لمطار رفيق الحريري الدولي تحديدا ترجمت في الساعات الأخيرة بغارة على منطقة الأوزاعي المجاورة للمطار، طبعا أدت إلى وقوع أضرار في إحدى قاعاته. جنبات لبنان التاريخية من جنوبه إلى شرقه لا تزال تتلقى الضربات. تركيز الإسرائيليين منصب حاليا هنا على منطقة بعلبك لتطال إحدى الغارات، موقف سيارات تابعا لقلعتها الشهيرة. جنوبا الغارات المتواصلة طبعا على قرى قضائي الصور وأيضا بنت جبيل، فيما تفخيخ ما تبقى من منازل ميس الجبل مستمر. معنا من عودة إليك.